بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا يختلف اتنين على ان الاقتصاد والسياسة عملان، وجهان لعملة واحدة، وان الدولة بتقاس قوتها وهيمنتها ومدى تقدمها على قوتها السياسية والعسكرية، واللي بيمثلها العلم الذي نتمنى أن يكون مرفوعا دائما، وبيمثلها ده الجنيه المصري. الجنيه المصري بيمثل الاقتصاد، العلم بيمثل السياسة. وكلما كانت قوة الدولة قوية بيكون العلم مرفوع، والجنيه قيمته مرفوعة، وإن شاء الله ستظل مرفوعة، وربنا ما ينكس لنا علم أو يخفض لنا قيمة جنيه. نخش في الموضوع اللي أنا عايز أتكلم فيه. في البداية كده أنا تشائمت لما عين طارق عامر رئيس البنك المركزي، وزاد تشاؤمي لما اعتمدنا على القروض والهوت ماني. دي واحدة. الواحدة التانية اللي خلتني أتشائم أو تبدأ المخاوف عندي تزيد لما اعتمدنا على القروض قلنا والهوت ماني. كمان أوجزت في نفسي خيفة على التحالف الرباعي من أول ما ضحك السيد سيف المزروعي اللي هو رئيس موانئ دبي، لما اتكلم الوزير كامل الوزير وكان بيأمل إن الشركات العالمية تنقل مقراتها في مصر وتنقل أنشطتها في مصر، وإن مصر هتبقى جاذبة للاستثمار العالمي. وطبعا ضحك سيف على كلام الوزير كامل الوزير. وطبعا وزيرنا المحترم ما فوتهاش وقال له انت بتضحك ليه يا سيف؟ ان شاء الله ده هيحصل، وده مش معناه ان احنا ناخد منكم الشركات اللي عندكم. كمان من الحاجات اللي بدأت تخوف ان اعلان المملكة العربية السعودية انها مش هتوقف التعامل مع اي شركة اجنبية مش هتنقل مقرها عندها في السعودية. هنا بدأ ان اللي يدب الاختلاف بين التحالف العربي، لانه يعني كده بدأت المنافسة وتكسير العظام، او زي ما بيقولوا يعني كل واحد بيهتم ببلده، وكل واحد عايز بلده هي الأحسن. والتنافس الشريف مش مشكلة، لكن إنك بقى تنصب لي خية أو توقعني بغلط، وده اللي احنا عايزين نتكلم عليه بعد كده. من ضمن الحاجات اللي برضو أثارت المخاوف عندي إن احنا تناسينا ما حدث بين قطر و قعدنا العلاقات معاها ومع تركيا. وطبعا لا يخفي على أحد إن ده كان برضو من ضمن الحاجات اللي زي ما تقول دخل واحد في وسط الأصحاب عشان يفرق.
دخل بصوت صديق عشان يفرق بقية الأصدقاء. نرجع بقى نتكلم على اللي احنا فيه ده، هل هو مؤامرة ولا مش مؤامرة؟ تعالى ناخدها واحدة واحدة كده. أول حاجة تعنت البنك الدولي وسياساته هو وصندوق النقد الدولي ورفع شروطه أو إلزام مصر بشروط مجحفة. الشروط المجحفة ديت اللي هي شيل الدعم وشيل كذا وشيل كذا، كلكم عارفينها طبعا ومش هنخش فيها بالتفصيل يعني، لأن أغلب الناس عارفة عن إيه شروط البنك الدولي عشان يدينا قروض. دي واحدة. هل تخلفه بقى عن دفع الدفعة اللي هي المفروض ان احنا ناخدها، وتخلفه عن سدادها، وكمان تخلف الشركاء الدوليين عن تعهداتهم، هل ده مؤامرة ولا مش مؤامرة؟ خلينا نفكر مع بعض، نشوف ايه اللي بيحصل كده حوالينا وتضييق الخناق على مصر، وازاي بيتم ان احنا الناس اللي حوالينا دي عايزة تخنق مصر. يعني في مؤامرة كبيرة جدا على مصر، وده احنا بنتكلم في نقط اللي هي بتبين أركان هذه المؤامرة. نيجي فجأة كده نلاقي دول الخليج بتقول خلاص ما عادش في مساعدات. طب يا عم انت اللي عايز توقف مساعداتك، طب مديني ضوء اخضر، انت بتديني ضوء اخضر ليه ان انت دراع اليمين وان انا معتمد عليك وفجأة كده مرة واحدة تمهد لي الطريق ومرة واحدة تلاقي في حفرة؟ طب الكلام ده متقالش من زمان ليه قبل ما نخش في المتاهات دي؟ فين العشم وفين الإخوة وفين؟ انتوا يعني هل تناسيتم دور مصر والوقوف جنب جميع بلاش انتوا بس، ده احنا وقفنا جنب جميع أبناء الدول العربية، وحتى مال الخليج اللي هو جاي من البترول دي نتيجة لحرب 73. يعني حرب 73 لما وقف الملك فيصل وقال خلاص احنا مش هنوقف البترول، ودي كانت موقف هنوقف تصدير البترول للدول اللي واقفة مع الكيان الصهيوني، كانت نتيجته ارتفاع سعر البترول والطفرات. يعني إذا المواقف مع الرجولة والشهامة هي دي اللي بتولد الثورة، وهي دي اللي بتؤدي إلى قوة الدول العربية مجتمع. ما علينا. نيجي بقى لأمريكا، وطبعا كلنا عارفين إن أمريكا ما يعني علاقتها سيئة جدا بمصر، لأنهم كانوا عايزين حاجة وإحنا طبعا أوقفنا كل المخططات بتاعتهم في المنطقة. وطبعا مش هنقول إن هم زودوا سعر الفايدة عشان خاطرنا، لكن زيادة سعر الفايدة من الفدرال الأمريكي مرة ورا مرة ومرة، وهروب الاستثمارات من عندنا وهروب الهطماني، وقعنا في الفجوة التمويلية اللي احنا سبب المشاكل اللي احنا موجودين فيها حالا. نيجي هل دي تعتبر مؤامرة ولا مش مؤامرة؟ أكيد كل دي مؤامرات. نيجي لتحويلات المصريين اللي في الخارج. تحويلات المصريين اللي في الخارج انخفضت بنسبة من 20 ل21 ويمكن 22 ولا 23%. لو احنا فكرنا هل المصريين اللي في الخارج دولت داخل المؤامرة ولا مش طبعا مش هم اللي داخل المؤامرة، لكن في ناس قاعدة تشتري التحويلات بتاعتهم من بره وتوقف التحويلات. وكمان بعض المصريين قال لك خلي المدخرات بقى دي بتاعتنا ديت على ما يبقى الجنيه انخفض خالص وتبقى عشان نعظم الفايدة بتاعتنا. إذا فيها مؤامرة برضه.
شح الدولار من السوق واستحواذ الناس اللي معاها الدولار عليه والمضاربة بيه مؤامرة ولا مش مؤامرة؟ مؤامرة. طيب، تصريحات الأخ سميح سويرس اللي وقف وقال إن مصر مش ما تنفعش تبقى مناخ الاستثمار، لأن ما احناش متوقعين سعر الفايدة هيكون ايه بكرة، وازاي انت عندك 3 أسعار، سعر عالمي وسعر مش عارف بسوق سودا وسعر كذا. هل الكلام ده في الوقت ده مؤامرة ولا مش مؤامرة؟ أعتقد والله أعلم إنها مؤامرة، لأنه من مصلحته إن الجنيه ينخفض لأن عنده دولارات. كمان في نفس الوقت بيجامل السعودية لأن على قناة سعودية اللي هي وقفت وقالت إحنا مش هنستثمر عندكم، وإن أنتوا بتعلوا قيمة الشركات أزيد من اللازم علينا. إذا دي برضو مؤامرة. طيب، نيجي لمصنع بيراميدز، وهو أحد المستثمرين في مصر اللي عمل عندنا إطار التريسيكلات والموتوسيكلات، وعايز يعمل عند السعودية إطار العربيات النقل والعربيات الملاكة. طب يا عم أنت ما تكمل عندنا. قال لك لا. طب ده ليه؟ قال لك ده أنا بنقل المعدات من بتاع المصنع والماكينات بتاع المصنع من ألمانيا عشان أجيبها مصر، اعتبروني مستورد وخدوا ضرايب على الماكينات دي كأنني مستورد مش منتج، لأن أنا لسه ما أنتجتش. هل دي مؤامرة؟ مؤامرة. بس مؤامرة من مين بقى؟ مؤامرة جهل. مؤامرة جهل من البيروقراطية المصرية والتعنت العبيط. طيب، نيجي تاني للي بيحصل في السودان. هل اللي بيحصل في السودان ده مؤامرة ولا مش مؤامرة؟ ده أكبر بقى مؤامرة على مصر. والغريب إن كل ده بيحصل وبنجد بلد زي أثيوبيا أبنائها اللي في الخارج حولهم عشان يبنوا السد، حولوا جزء من مدخراتهم عشان البلد تبني سد اللي هو سد الخراط. نجد واحد من أبناء اثيوبيا اللي قاعد في السعوديه عمال يحول لهم، عنده شركات كبيره عمال يحول لهم فلوس ويساعدهم في بناء السد. طب فين بقى وقوف المصريين جنب مصر؟ فين رجاله مصر اللي عندها استعداد تضحي بروحها ودمها عشان خاطر مصر؟ فين فنانين مصر اللي بيصرفهم؟ فين ايام ام كلثوم لما كانت بتلف على العالم عشان تجيب اموال للمجهود الحربي؟ فين واحد زي محمد رمضان اللي عنده بدل العربية كام عربية ما بيقفش جنب مصر ليه؟ حتى ليه الدولة ما بتفتحش الاستثمار لأبنائها؟ وبدل ما الأجانب تيجي تشتري وتشرط، احنا عندنا فلوس. أنا متأكد إن البلد مليانة دولارات، لكن الكلام ده يحصل إمتى؟ إما الإدارة المالية في مصر أو المؤسسات المالية في مصر تشتغل لصالح مصر، خفوا الضرايب، يوقفوا نزيف الجنيه، ويقول خلاص ما احنا مش يا عم يا صندوق البنك انت روشتتك بايظه وانت دكتور فاشل، وبدل ما بتعالجنا بتجيب لنا المرض. احنا هنسيب الروشته بتاعتك دي خالص، واحنا بقى نعتمد على الدكاتره المحليين ونشوف الناس الاقتصاديين بتوعنا المخلصين الوطنيين يعملوا لنا روشته تانية. واعتقد ان الوقت ما ضاعش، بالعكس احنا ممكن في خلال شهور وايام
شهور مش بعيدة يعني نقدر نرجع تاني لمكانتنا، ونرجع تاني لقوتنا الاقتصادية وقوتنا العسكرية، ومحدش يقدر يدفعنا ولا حاجة. وفي الآخر، لأن الموضوع طويل وأنا ما بحبش أطول، أتمنى من كل واحد يشوف الفيديو ده يعني علق عليه ولو بكلمة، خلينا أو يقول الكلام ده صح أو غلط، ويقول أي حاجة يردوا مع بعض، نتكلم مع بعض. لأن أنا نفسي الكلام ده المصريين يرجع لها الولاء، وتعرف إن كان أبائهم وأجدادهم بيضحوا بأرواحهم، وبرضه بيضحي بمجهودهم، زي الفنانين اللي كانوا بيلفوا على العالم عشان يلموا مجهود حربي. احنا في حالة حرب، ما كانش، وعلى الصعيدين، على الصعيد العسكري وعلى الصعيد السياسي وعلى الصعيد الاقتصادي. وفي الآخر أقول تحيا مصر، وربنا يعيننا ويقوينا، ونرجع لولائنا، ونرجع لحبنا لبلدنا. لأن حبنا لبلدنا هو اللي بإيدينا وبسواعدنا هنقدر نغير حالنا ووضعنا، وما نحتاجش لحد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.